قاطف العسل لفؤاد حداد وبغني صبحية. كان السلام نور ربوع الشرق والناصر صلاح الدين رد الصليبيين. يا وعد مين الفجر يشبه رحلته في الحياة. بعد ما سلم على المؤمنين من صلاته قام على الشرفة ينظر جناين مصر والبساتين. هو اللي سهمه قصد قلب الأسد ورماه. الفجر من حواليه صاحب مروءة وشيخ يقرأ وفارس مجاهد احتار خياله منين. الفجر سيف أبيض والفجر مفتوح الإيدين. ولما صوت النفير فيه الوداعة زي صوت الودع والنجيل طيب ما يعرفش الوجيعة والفسائي سرة الأيام. ياريت الرضيع يتعلم الحنية قبل ما يخط المشيب راسه. صلاح الدين سلطان في أرض الطيبين وملك كل التاريخ يشهد لإخلاصه. قامت عينيه تجري السما على غيمة وردية. مسحت إيديه على غزال لبني في زهرية. آمن سهام الصيادين للأبد. رق باله وتبسم صلاح الدين. وما كانش غيره في ملوك زمانه أمير من حقه أن يبتسم. رق والتفت وسمع صياح الملأ والدنيا بتشاور على سرب حمام طاير من الفسطاط على مجرى العيون. قال هيش تكون. قال السلام عليكم. سرب طاوي البلاد من أرض مكة مولد الهادي. قصدي العزيزة مصر والقلعة. وصلتني أخبارك وجدت الشوق. عرفتك أمل رأيتك حق. اتبسم صلاح الدين وأجمل الشكر بسمة. قال الحمام دي رسالة من أرض زمزم والحرم. ما التقت غيرك تبادله الحنين. رسالة من الحمام في المسجد الحرام من أرض الراشدين تهدى لصلاح الدين والقاهرة. سلام جت في ساعة ندى الفجر اللي ابتدى يشق من المشارق على طول المدى. وطيبة حنين إخواتها الفرحانين في مدنة الإمام. رسالة من الحمام. أنا من أرض النبي وقلبي حن بي إلى السيف اللي دمر الظلم الأجنبي. يا يوسف الأمين يا درع المسلمين مبارك المقام. رسالة من الحمام. عن حبي لا تسل كلمتك بالمثل وعرفتك من جراحك يا قاطف العسل. تشفي المستضعفين ترفع عن البنين مشقة الانتقام. رسالة من الحمام. يا قاهرة غنيت من الصبحية. فاتت سنين 800 والصبر حرفة والأمل نية. وما تنقطعش طيبات الأمل في مصر أم الطيبين. في مصر أم الطيبين كنا الصنايعية. حتى اللي مركبش الكحايل وحايل في رزقه بدراعه اليمين خيال. هاتوا الليالي وهي تشهد لمعروف الأيادي. بحق ما تغلب عليه الحنين ونظر إلى القلعة وقال الراوي إنسان يا شط النيل إنسان يا باني سبيل يا ابن العرب من كفة الترحيل. يا فالح الأرض يا صعيدي وبحراوي ويا مصري مصراوي لك أخ في الأمرا من السلاطين.
زان العبايا والعمامة يزين، ناشر لواء الميمنة بالحق، حسنى سيوفه ومنشأ الميادين، الفجر يشبه له مهابة ولين، شعاع مغني في ليالي سنين، وتر ينور غنوة الجيين، طيب السيرة جميل الذكر، يا ما رويته يا ما أنشدته، ينفعني أملك نور من الأسماء، نور وخبز وماء، أملك عمر وأملك صلاح الدين، طرب اليتامى ونقش إسلامي في سمع الزمن.